اليوم في فيديو آخر من يوميات الحياة في ألمانيا. هذا البارك يسموه راين بارك. هاي همتين زهرة البابونج هنا. جميل جدا، عرفت نمشي. هاي أول مرة أجي هذا البارك، لا ثاني مرة. جمال الطبيعة في الدول العلمانية. أوريكم جزء قليل من الحياة في دولة أوروبية فاصلة الدين عن الدولة. ليش؟ حتى أخوكم المؤمن وأنا أحكيها إنه يتمنى يعيش بهاي الدول، لأن هاي الدول موفرت له حياة كريمة حتى لو كان عنده دين. لكن أخوكم المؤمن الأناني النرجسي الوسخ في مجتمعاتنا ما يحاول إنه يخلي مجتمعاتنا تفصل الدين عن الدولة، لأن ما يعجبه. شوف شلون تعرف إنه هاي الدولة دولة حريات فردية ودولة قانون، لما يشوف إنه هم يحترمون البيئة ويحترمون الطبيعة ويحترمون الجمال. فتعرف كل الزين إنه هذه الدولة هي دولة توفر للإنسان الحياة الكريمة، الحياة الخالية من الأمراض العقلية، الحياة اللي ما حد ما يسلط بيها على أحد. وهاي هي ميزة إنه تكون في دولة تمشي بالقانون ما تمشي بالدين. القانون المدني أنا قصدي، لأن أكو هسه قوانين دينية، عندنا قوانين دينية الدين متدخل بقوانيننا، فهو زارب بحظنا لأن الدين متدخل بالقانون. لكن لما تتعزز الحريات الفردية ما له الدين سلطة بعد على القانون المدني. القانون المدني يصير أقوى. فرولينج يعني الربيع، بالألماني الربيع يعني فرولينج. أجمل ما يكون لما تكون أنت في دولة ما تتدخل بحياتك الشخصية. أجمل ما يكون هي هيك، إنه أنت سوي أي شيء بدون ما تأذي به الآخرين، ما لها علاقة بك الدولة. يعني مثلا تنيج، النيش همتين حق من حقوقك، ما لها علاقة الدولة تتدخل بيه وتجي تقول لك أنت لازم تنيج بعلمنا، ما لها حق. ينيجون بدون علم الدولة، لأن هنا عاد هذا يعتبر حق أساسي ورئيسي. لكن إحنا أبسط حقوقك هو إنه النيج ما تقدر تنيج إذا مو بعلم الدولة والمجتمع وأمك وأبوك ورجل الدين، ورجل الدين هو مسويها خصيصا مدخل هذا القانون بالدولة على إنه أشياء من الكبائر. ولذلك قلت لكم إنه قوانيننا هي قوانين دينية مو قوانين مدنية. القانون المدني ما يتدخل بحياتك الشخصية. حياتك الشخصية إلك، ما له أي حق يجي واحد يقول لك أنت ليش حياتك الشخصية بهالطريقة ماشية مو بهاي الطريقة. طبعا هذا يمكن أكبر بارك موجود في مدينة كولون. واو جميل جدا، جمال الطبيعة. جميل جدا يا جماعة. الماء والخضراء والشعب الحسن، وأنا دائما أعيد وأكرر أقول الماء والخضراء والشعب الحسن. وإحنا في أيام كورونا تقدرون تشوفون الناس متفرقين. هاي الدول ما تحتاج إلى صياح وعراك وضرب، عم تقول لهم امشوا بطريقة معينة، لأن هم
ناس مدنيين، مو متدينين، مدنيين. فرق كبير بين انه تكون متدين وبين تكون مدني. المدني شخص يلتزم بالقانون، المتدينين اشخاص يلتزمون بالغباء والاخبال. هاي هنا شوف هسه احنا بايام كورونا، وشوف الحياة شلون حلوة. لا عندك شرطي كامش لك عودة، لا عندك شرطي كامش لك ويروح يسبسب بيك. هم مو نفسهم، هي هاي الشرطة مالتنا الامامنا كانوا يشجعون الناس تعالوا الا تروحون تدقون وتلطمون بمجاميع. هسه شو انقلبوا ضدكم؟ عمو تعرفون الدول المتدينة دول مخبلة بالطبيعة، يعني كل ساعتها براي الشكل. كان يشيلكم العود يركضون وراكم. هاي مجالس العزاء، ومن اللي يشجع هاي مجالس العزاء والعاشوراء والبطيخ والمدري منو، هاي اللملوم كله غير. هي هاي الدول المتدينة، مو هي الحكومات كانت تشجع الشرطة والجيش كلها كانوا يروحون يدقون ويلطمون. هسه من طبت لهم كورونا قاموا يقومون يدقون ويضربوكم اذا تروحون تسوون هاي الامور، بعد ما خلاكم مدمنين خبال. مدمنين اخبال. ولا شنو هو الواحد يدق ويلطم على مخبل بالطبيعه، ما عنده عقل اصلا، ما عنده عقل ما يسويها. يروح يدق ويلطم على ناس موتوا من 1400 سنه. شنو خبال عاقل؟ طيحت حظكم بيديكم، انا اقول لكم اياه قدامكم ووراكم. شوف شلون نمشي في الحقل. الماء والخضراء والشعب الحلو. هاي اثنين مو قاعدين يشربون هسه بالعشب، هم جت لهم الشرطة ركضت وراهم. هذا الحب ومشاعر الحب هذا فشي مهم للإنسان، غيره ما يتطور. ما اقدر اقرب، ممنوع صور الوجوه. بس اثنين يشابقون باينين في منتصف العمر، يعني بالاربعينيات، عايشين حياة سعيدة. جت لهم الحكومة، جت لهم الشرطة تقول لهم انتوا ليش مشاعر الحب مهمة للمجتمعات على مود تخلصنا من الكبت. هاي رغباتنا مكبوتة، من رغباتك مكبوتة ايش راح يصير بيك؟ راح تكون مشاعر الحقد والغل عليك وعلى غيرك. يعني انت من ما عندك حب حينزرع كره. هيك الحياة، هيك ماشية. بس تخالف وحدة من القوى تختل موازين القوى الباقية. مشاعر الحب شيء مهم. طبعا هذا بابنك نقدر ناكله. راح اكل واحدة من عدم. طيبة، ممكن اكلت حشيش وياها بس يلا مو طيبة. بابنك هذا تقدرون تسوون شاي. ما أجمل الطبيعة في شعري الخلاب، مع إن شعري قصير. جميل جدا. أجمل ما يكون لما نتواجد بالطبيعة، يصير ريكونكت.